فالله خير حافظا. جميعنا يعلم أن الحافظ لأجسادنا وأموالنا وممتلكاتنا هو الله تبارك وتعالى، والله على كل شيء حفيظ. لكن خرجت علينا عمائم الشيعة المزيفة تدعو عوامهم أن يكتبوا على صدورهم وعلى سياراتهم أمانة موسى بن جعفر، أي الإمام عندهم، وهو الذي سيحفظهم بهذا. اكتب على سيارتك، هذه لكم هدية، اسمعوها، هذه اصبعك، هذا اصبعك، شايفه؟ اكتب على سيارتك أمانة موسى بن جعفر، اكتب على باب دارك اللي تدخلها أمانة موسى بن جعفر، اكتب على صدرك أمانة موسى بن جعفر. أنا أعني ما أقول حبيبي، هذا سر مقدس، هنيئا لك لأنك تؤمن بهذا. على جنطتك، على ملابسك، على بيتك، على سيارتك، على والذين اتخذوا من دون الله أولياء الله حفيظ عليهم. نصدق من؟ نصدق القرآن الذي يقول الله حفيظ عليهم، أم نصدق عبد الحميد المهاجر وهذه العمائم المزيفة؟ الحكم لك أيها الشيعي العاقل.